تحية صباحية وجمعه مباركة الاخوان والاخوات من سوق سيدي يحيى، من طبيعة الحال بتاريخ 22 ماي 2026. واحد الجولة ان شاء الله غادي نحاولوا نقربكم من اثمنه الخروف والخروفه. سوق جمعة سيدي يحيى كما قلنا الاخوان والاخوات، جولة ان شاء الله، فابقوا معنا في هذه الجولة نعطيكم اثمنه الخروف والخروفه. مرحبا خويا العزيز، غير يقول لك السلام عليكم بعدا، فاش هذا الخير فاش راه السومه ديالو؟ هادو راهم 350. 350 هادو الاخوان والاخوات، 3500 درهم، يعني الثمن ديال الجنة 350 350، يعني 700 في جوج، 7000 درهم في جوج. غير السن ديالهم خويا، هادو السن ديالهم مازال خرفان. وهذا اللي في يدك من هنا؟ راه في 200. هذا راه في 200. راه في 200. هذا الاخوان والاخوات اللي كتشوفوا معنا سوا 200000. والثمن ديال البيع؟ الثمن ديال البيع درجه شوية، اللي درج شوية الله يسخر له، ما يكون غير الخير. كما سمعتوا عطاو له 2000 درهم، هو كيقول اللي درج شوية الله يسخر له والله يسر امرك الشباب، اللهم يسر. هذه هي الاجواء الاخوان والاخوات هنايا في السوق جمعة سيدي يحيى، كنحاولوا قدر الامكان نعطيكم نظره او فكرة عن السوق. السوق عامر هذا النهار، الخير موجود ولله الحمد، الاثمنه كيبقى لكم الحكم الاخوان والاخوات. الله يسهل الامور. نشوفوا السومه ديال هذا الخير مع هذا الشاب وليدي. السومه فاش هذا الخير هذا؟ السومه السومه 380 جملة. 380 الاخوة والاخوات، 3800 درهم جملة. وبالتفريد شحال العزيز؟ بالتفريد التفريد ما عطاونا، ما عطاوكوش. انت ما دايرش ثمن في راسك على حسب التفريد؟ ما دايرش في راسي، ما دايرش. اللهم يسر اخويا. قلت لي عطاوك 3800 في جملة. جملة في جملة 3800 الاخوان والاخوات. هادو غير خرفان ياك؟ وغير خرفان. 3800 في جملة، التفريد قال ما عطاولوش. فاللهم يسر، الله يسر امرك الشباب، اللهم يسر، اللهم يسر. شوفوا هذا الخير مع الشباب. السلام عليكم خويا العزيز، كسر هذا الخير 260 2600 درهم الاخوان والاخوات. هذا الخرفان اللي كتشوفوا معنا 2600 درهم في جملة يمكن ياك. والتفريد انا 75، عطاوك 275، عطاو له 275 بالتفريد. والثمن ديال البيع؟ الثمن ديال البيع باش بانت؟ ما قلت ما ديرش ثمن في راسك. اللهم يسر اخويا العزيز، اللهم يسر. عطاو له بالتفريد 2750 درهم. نشوفوا مع هذا الشاب هذا الخير هذا فاش راه وليدي، غير فاش السومه فاش راه؟ هذا 370، هذا 280. في اللي 370 هذا اللي كتشوفوا معنا الاخوة والاخوات 3700 درهم. هذا عطاني 370. 370 عطاو له 370. هذا اللي راني 370. لا فاش اخويا 430 ونص. هذا الاخوة الاخوات سوا ياك العزيز، سوا 4300 درهم. والثمن ديال البيع 500، 4500 الثمن ديال البيع 4500. غير السن ديالو هذا اثنين. اللهم يسر اخويا، 4500 الثمن ديال البيع. اللهم يسر، اللهم يسر. هذا ما قلتليش السومه ديالو. 280. 200 عطاوها لك؟ عطاوها. والثمن ديال البيع شحال؟ لا باش ديتها 280. شريت انت ب 280. شريت. يعني والثمن ديال البيع شحال غادي؟ الثمن انا قلت 320. انا 320 3200 درهم الاخوان والاخوات. هذا اللي راني مصوب له جهاز التصوير 3200، هو كيقول داه 280. اللهم يسر اخويا، الله يسخر. نشوفوا هذا الخير مع هاد الشباب. الشباب فصل هذا الخير، هذا الخير راه 320. هذا اللي هنا هذا 320، 3200 درهم. عطاو كل انت كتقول. انا كنقول. والثمن ديال البيع شحال؟ 350. 350 3500 درهم. هذو الاخوان والاخوات كيقول مولاي 3500 درهم. اللهم يسر. وهذا اللي في يديك من هنا هذا كيما هذا بحال يعني عطاوك 3200 بحالو، وانت الثمن ديال البيع 3500. 3500 350 درهم. شناق صغير شناق صغير. راهم غير ضحكين. فاش بيع 360. البيع 360، 3600 درهم. صافي. صافي تبارك الله. الميزان الميزان. اللهم يسر. نشوفوا هذا الخير مع هذا الشاب. فاش راه اخويا العزيز؟ سوا 510. سوا 5500 درهم هذا الخير الاخوان والاخوات، سوا 5500. بالجملة ياك العزيز؟ وبالتفريد شحال؟ 540. عطاو 540 بالتفريد، وانت بشحال تبيع العزيز؟ والله جاب الله. جزاك شي بارك الله يسخر. كما سمعتوا الاخوان والاخوات عطاو له 540، 5400 يعني بالتفريد. كيقول لي زاد شي بركة الله يسخر له. اللهم يسر العزيز، اللهم يسر. هذه هي الاجواء الاخوان والاخوات، سوق جمعه سيدي يحيى بتاريخ 22 ماي 2026. شوفوا السومه ديال هذه الخروفه وليدي، فاش راه السومه ديال الخروف؟ 300، 3000 درهم. عطاوك ولا انت كتقول اوليدي؟ عطاوك الثمن ديال البيع ياك؟ اللهم يسر اوليدي، اللهم يسر. كما سمعتوا الاخوان عطاو له 3000 درهم كاملين هادو. 3000، 3000 درهم. هذه من هنا شحال هذه؟ 170، 1700 درهم الاخوان والاخوات. يعني كل حاجة والثمن ديالها على حسب الحجم ديالها. اللهم يسر اوليدي، الله يسر امرك، اللهم يسر. شوفوا هذا الخير غير السومه اخويا، فاش راهو مالك؟ 400 قل 20. غادي يعطاوك ولا انت كتقول العزيز؟ والثمن ديال البيع ياك؟ اللهم يسر اخويا، اللهم يسر، الله يسر امرك. كما سمعتوا عطاو له 4000 درهم قل 200 درهم. يمكن قلت لي الثمن ديال الجملة يمكن العزيز ياك؟ لا، عطاو له بالتفريد. بالتفريد 400 قل 20. كما سمعتوا عطاو له 400 قل 20000، يعني 380000 بالتفريد. الله يسر امرك اخويا. يعني عطاو له 380، هو مازال كيقول يعني مازال باقي شوية ديال الزيادة. فهذا هو، وهذه هي الاجواء هنايا من جمعه سيدي يحيى. هذا الخير الشباب فاصرة السومه ديالها 345، 3450 درهم. عطاوك ولا انت كتقول العزيز؟ سواها. والثمن ديال البيع؟ 380. الثمن ديال البيع 3800 درهم، 3800 درهم. لا بجيب انا القربة. فصرا الشباب هذا فصرا السومه 470، 4700. في جوج 470، 470 ياك؟ 470، 470 الاخوان والاخوات، 4700 درهم. هذه عطاوك ولا انت كتقول العزيز؟ وثمن البيع شحال؟ 500. 500. الثمن ديال البيع 5000 درهم. ولكم الحكم الاخوان والاخوات في الثمن. اللهم يسر العزيز، اللهم يسر. الله 245. كما سمعتوا السومه راه في 245. الثمن قلت ديال الجملة ياك 245، والثمن بالتفريد العزيز 265، 2650 درهم. اللهم يسر اولدي، اللهم يسر، اللهم يسر. الاخوان والاخوات كانت جولة في السوق من طبيعة الحال، حاولنا نقربوكم من الاثمنه ولكم الحكم من طبيعة الحال. نضربوا موعد ان شاء الله غدا. لكم مني كل احترام وتقدير. سلام.